سلام البنات، صباح الخير عليكم. شراكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا bien، تكونوا مهنيين، تكونوا بصحتكم. نتوما تشوفوا في هاد la vidéo، فيديو جديد، نهار جديد، ياخذكم كامل بخير وبصحه وسلامه. قبل ما نبداو la vidéo تاعنا، ما تنساوش تصلوا على خير خلق الله محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اشتركوا في القناه، فعلوا الجرس هكا باش يوصلكم كل جديد. La vidéo تاع اليوم البنات، شوفوا، ما تتخلعوش، ما يخلعكمش هذا المنظر. عاوكم البنات، كنت مريضه في حاله. شوفوا الحالة كيفاش راهي مخروبه كامل، شوفوا الدواوات كامل مجبودين تاعي، تاع وليدي. كانت تاني زاد طلعت له الحمى، كنت نحبط له فيها. المهم الحالة راهي كامل مخروبه، بصح معليش، يعني الدود تاع راح في النهار. كيما كنتو تشوفوا هاد الحالة كامل كيفاش راهي وهكذاك. ونط عباكم درت واحد القلب ونط نفضتها كامل هنا. شوفوا، طبقت هذوك الحوايج كامل، رجعتهم لبلاصتهم. وهنا جزت الزجاجة هكا مسحته. هنا كنت سيقت، بدلت couvre-lit، مسحت الطاقه، مسحت كلش، الخزانة دوكا هنا تاني نمسحها كامل، نجوز عليها. المهم فحفحت كامل الدنيا، نحيت هذيك الطاقة السلبية اللي كانت في الدار تاع المرض وتاع بكم. انا كي نمرض نحس الحالة كامل مومومه. est-ce que نتو تاني ولا لا؟ لا. وزيد شوفوا البنات، انا في طبيعة la chambre تاعي كان ما نخملهاش نهار واحد، يعني نهار ما نخملهاش ولا نسيقها ولا نجوز عليها نشف، نحسها موسخه، نحسها مضبه. ما على باليش est-ce que نتو تاني هكذا ولا غير انا، والله ما على بالي. المهم لازم هذاك النشاف دائما في يدي، لازم نجوز مسحه لو كان تكون يعني غير بصانيبون هكذا، النشاف يكون ناشف غير بصانيبون. المهم نجوز هذاك النشاف. بعدها البنات، تاني جزت الكوزينة كيف كيف، نحيت كامل الماعن، ما حبيتش نوريها لكم كيفاش كانت باش ما تتخلعوش. المهم غسلت كامل هذوك الماعن اللي كانوا، مسحت الفريجيدار، الكوشة، المهم نقيت كلش. هذوكم درت اليوم واحد ال courage malgré مازالني مريضه ولا راني في حاله، mais كانت حسيت بلي راني شوية مليحة، يعني طلع لي شوية يعني ولات شوية عندي الطاقة اللي كانت عندي من قبل. alors profit يت، قلت ولا غير الا ما نوضش اليوم على بالي بلي ما راحش نوض. المهم هنا راني مفرشه toujours هاد ال couvre-lit. عباكم البنات ولا غير هايل هاد ال couvre-lit، عباكم بزاف دافي، وزيد هو جايك شغل مخدوم كيما la housse ومخايدو. عندكم الرقبة تاعو ولا غير ما شاء الله يدفي، عباكم كي ترقدوا عليه تحسوا بواحد الدفا ما شاء الله. وزيد شباب، c'est vrai شوية غالي mais ولا غير مخساره دراهمو. المهم même la couleur تاعو يعني ما توسخش تمتم. ما كنت عارفوا اللي عندهم داي صغار، شتو داي صغار يمسوا بزاف هكا يديروا les taches في الفلاش. انا ولا غير عجبتني soit la couleur ولا tissu تاعو تاني هايل. وقلت لكم البنات الحاجة اللي مليحة فيه بزاف بزاف انه يدفي. بعد هذا التعطير تاع l'orage هدايا، وكنت تمسحت الغبرة بهذا تاع هذا polish دوزوما. عباكم هذا تاني بزاف مليح، تعجبني الريحة تاعو. وتاني كي نمسحو به ال meuble عباكم يدير واحد la brillance بزاف مليحة. ها هو la marque Brillux، normalement la marque Brillux معناتها يعني معروفة، ماشي غير بال polish تاعها، يعني la marque هذه بزاف مليحة. هنا تاني بالنسبة لوليدي يعني نديرلو هادو تاع الحمى. كنت قست له الحمى البنات، لقيتها من 39، صبتها 39. درت له غير هذا، يعني ما درتلوش ce pot كامل، و c'est vrai ولا غير حبطوا له الحمى، والله ما خسرت دراهم. هما صح يديروا 75,000، فيها من داخل خمسة، normalement فيها خمسة، ما فيهاش بزاف، mais ملح يعني الحمى، يحبطوا الحمى. voilà، كنت درت له هادوما déjà. هنا كنت درت له وحده parce que صبتها طالعه، كانت 39، ما حبيتش ندير له ce pot، درت له غير هادوما الكمادات. voilà البنات، بعد هنايا رحت ندير هكا، كانت عندي تاني تشينه وكامل شوية فاكهة، رحت هكا درت لهم طبسي تاع فاكهة هكذايا. شوفوا انايا كي تكون الفاكهة هكا حبات حبات ما ياكلوهاش. Mais كي نقطعها لهم هكذا نديرها لهم في طبسي نشبحها لهم تعجبهم وياكلوها. المهم انا دائما هكذا نحب نقطعها لهم ونحطها لهم في طبسي باش اللي يحب ياكل ياكل. المهم هنا درت لهم تشينه ودرت لهم تاني هكا تفاح وبرقوقه، ودرت normalement ال banane. درت لهم هكا une assiette باش ينوعوا هكذا تكون متنوعة. وكاين واحد الاخت كانت خلات لي commentaire سقساتني وقالت لي تعيشي جاوبيني عليه. معليش اختي نجاوبك normal. شوفي كاين واحد الاخت السؤال هو كانت سقساتني قالت لي شحال تخلصوا من يوتيوب وشحال تخلصي، انا شحال نخلص من اليوتيوب. عمركم هذا السؤال بالغ ضحكني. الحاجة الاولى ضحكني parce que شوفوا حنايا صحاب قنوات بزاف لي كيما انا دوكا، انا البنات قناتي جديدة، انا قناتي صح عندي بزاف ملي فتحتها، عندي وقيلا 4 سنين ولا 3 سنين ملي فتحتها، mais وشنو ما كنتش نخدم عليها. هذه الحاجة الاولى، انك تفتحي قناة وما تخدميش عليها شغل ما كي دايرة والو. انا عندي شحال ملي فتحت القناة هذه وما كنتش نحط فيها كامل فيديوهات، نحط فيها من داك فيديو هاني بالنفحه. Sinon عندي هاد الايامات الاخرين هكا واحد العام، هاد العام الاخر اللي وليت نخدم عليها شوية، وليت هكا نحط فيها فيديوهات وكامل. Sinon انا ياك شغل نتفنين بزاف البنات، ما نعجز باش نحط. المهم c'est vrai اليوتيوب يخلص، انا قلت لكش بلي اليوتيوب ما يخلص ولا اليوتيوب يخلص، mais اليوتيوب يخلص صحاب القنوات اللي شغل وحده اللي تكون active، تكون كل يوم تحط فيديوهات، تكون تخدم على القناة تاعها صباح وعشية، يكونوا عندها مشاهدات، يكونوا عندها مشتركين، فهمتي كيفاش؟ تكون عندها déjà باش تفتحي قناة وتحققي شروط ماشي حاجة سهلة، شروط تحققي 4000 ساعة و1000 مشترك. C'est vrai 1000 مشترك سهلة يعني ماشي حاجة واعرة، mais بصح 4000 ساعة تحبلك باش تتجمعيها، ماشي حاجة سهلة. وزيد كي تتجمعي 4000 ساعة تبعتي قناتك الشركاء اليوتيوب، ومن بعد هما est-ce que يقبلوا القناة est-ce que ما يقبلوش، انا يعني يديروا لها مراجعه على القناة تاعك، يشوفوا est-ce que القناة هذه تتقبل ولا ما تتقبلش. انا القناة تاعي اصلا مازال كامل ما بعثتهاش، ومازال اصلا ما يعني مازال ما بعثت لهمش باش يبعثوا لي الكود ولا يقبلوا لي قناة، ما يقبلوهاش مازال. يعني قناتي تقدروا تقولوا بلي قناة جديدة، يعني مازالها جديدة، فهمتوني البنات؟ Alors باش نخلص ونراهي يعني ونراهي باش نعاود باش نخمم انا في الخلاص. وانا اصلا البنات ولا غير كيف فتحت القناة تاعي ماشي زعما باش نخلص ولا باش نحوس على دراهم ولا، انا juste برك نحب هكا نشارك معاكم المحتوى تاعي. وانا اصلا من بكري نحب التصوير، ونحب هكا روتينات، نحب هاد الحاجات هادوما. C'est pour ça اللي فتحت قناة، ماشي دوك هكاش خطره نحكي لكم كيفاش حتى فتحتها وعلاش فتحتها، يعني السبب اللي فتحت فيه القناة هذه، فهمتوا البنات؟ Alors انا اختي ما بديتش نخلص من اليوتيوب، وان شاء الله كي نبدا نخلص واذا كتب ربي يعني وبديت نخلص نشارك معكم كلش، يعني اي حاجة تكون ان شاء الله نشاركها معكم. Juste برك انايا قلت لكم نعجز، هذه هي، انا قادرة نحط لكم كل يوم فيديوهات، mais ولا غير بكم نعجز من داك ننسى ما نصورش كل خطره كيفاش. المهم انتم شجعوني، خلوا لي تعاليق ملاح محفزين هكذا باش نعود نحط لكم كل يوم فيديوهات. هنا البنات كيما كنتو تشوفوا راني ندير في الكسرة، هنا جاني على الكسرة والشليطه. شت وحده تاكل فيهم شهاتني، نوت directement درتهم. هنا درت 3 كيلات تاع السميد، ودرت كيله تاع الفرينة، درت مغرف صغيرة تاع الملح في كل كيله، ودرت الماء ودرت الزيت. انا هذا واش ندير. وهنا هكا درتهم خبزات غير صغار باش نقدر نرفدهم، باش ما يعيونيش. وهاي اللي كيفاش جات بزاف بنينه الكسرة مع الشليطه، واش نحكي لكم. المهم هذا هو كان العشاء تاعنا، يعني هذا هو العشاء تاعنا. واش تعشينا. بالنسبة للكسرة كنت بسستها مليح مليح، درت لها. كاس غير ربع تاع الزيت، الكاس هذاك تاع 200 مليلتر هذاك درته لها كامل زيت، بصح جات كسرة ما شاء الله، جات مبسة روعة. دقيقة. هنا درت واحد 4 خبزات، هذه الخبزة الأولى، درت تاني 3 واحد اخرين، ودرت واحدة صغيرة لوليدي، دايما هكا نحب نديرو واحدة صغيرة نكلخلو بها باش ياكلها. راكم تسمعوا كي يكون ندير في المونتاج لازم يهضر، لازم يخرج الصوت تاعو في الفيديو. Normalement اللي مضطر يتبعوني راه موالفوه. المهم البنات هنايا راني نطيب فيهم واحدة مور واحدة. بعدها البنات كي كملتهم هنا تاني جبت الحار والطوماطيش والطرشي، كنت شويت déjà من قبل. هنايا مع الاخر كامل كي قريبا كملت فكرت بلي ما صورت لكمش، صورت لكم هادو الحبات الاخرين. تعشينا الحمد لله. وهنايا البنات كي دخلنا الفراش، زدنا عاودنا شينا هاد الشيكولا تاع دبي. انا ما نكذبش عليكم عجبتني، كاين بزاف اللي انتقدوها قالوا بلي عيانه ماشي مليحة، انا صراحة عجبتني. الدنيا اذواق، ودوكا نقول لكم.